Coucou les amis, alors on se retrouve une nouvelle vidéo. J'ai décidé de faire ma petite expérience, comment perdre du poids, se débarrasser de l'obésité. Moi, je obésité, mais alors ils se demandent comment faire, d'où commencer, en combien de temps je vais perdre, etc. Un an, personnellement, j'ai perdu 14 kilos en 4-5 mois. Alors, je pesais à peu près 75-76 kilos et d'abord je pèse 61-62 kilos. Depuis ma naissance, j'ai toujours été potelée, mais je suis maigre. Sous l'âge de 15 ans, 16 ans, quand je suis 75 kilos. Alors, vous pouvez imaginer comme quoi une fille de 15 ans, 16 ans, elle pèse 75-76 kilos. Alors, c'est pas normal, c'est pas logique. Puis, la 6e. جاتني نفس عرفت شو l'adolescence etc. الواحد كيبغي يلبس لي بغا يكون اليز. Bref, طلعت ل6e, c'était fin 2017 début 2018. هنا فاش تبعت هاد لي 5 زيتاب اللي غادي نقدر ننصح اي واحد باغي ينقص لو بوا بهم. الوغ دو ان خاصها تكون عندكم لا فولونتي اي لا موتيفاسيون. الا ما كانتش لا فولونتي ما غادي توصلوا حتى شي حاجه وما غادي تنقصوا حتى كيلو. انا جاتني نفس لا فولونتي لدرجه انني اي حاجه كنبغي ناكلها واخا كنشوفها وما كيتعشاو في الدار اي انا لا ما كاين لا عشاء لا والو كنطلع لبيتي كنبقى فيه. في الاول سيتي دور pour ne pas vous mentir, surtout les مولف ياكل بزاف etc. انا كنت مولفه ناكل من صغري، ماما مولفاني ناكل بزاف شوز كو المهم الحمد لله حيت انا بصحتي، ولكن شوز كو ما نصحش الناس ولادهم عليها بزاف، جو يعطيهم ليسونسيال وصافي. دو doit se mettre un but dans la tête. Ça veut dire مثلا بغيت نقص 10 كيلو في 3 شهور، 10 كيلو في 3 شهور غتخدم عليها. Ça veut dire c'est un but غتوصل ليه. اي حاجه باش توصلوا ليها خاصكم ديروا لها ان بوت. لو سبور je faisais au moins 3 fois par semaine du sport. كنت كنمشي لا salle de sport. Je commençais par 45 minutes de cardio ضروري باسكو كانت ديك لا غريس كنخاسها حيد. alors après كنت كندير واحد 30 minutes d'exercice إما abdos, cuisses, fessiers etc. المهم باش ملي ديك لا غريس تحيد ما لقاش لحمي بقى مرخوف يتجمع. truc qui est essentiel et qui fait du bien. المهم 2-4 الواحد يقاد son alimentation. ça veut dire انا كنت مثلا كناكل جوج 2 repas par jour اللي هما الفطور اي ماشي غدا وماشي عشاء بيناتهم. كنت كناكل مره قبل ما نمشي للدراسه، ملي كنرجع 16 كنت غدا وكنت عشاء، كندير منه غدا ومنه عشاء باسكو انا ما بقيتش كناكل كاع في الليل. اي حد الان ما كنتعشاش ندخل حيدتو باسكو معدتي ولفات عليه لدرجه ان الا كنا اوكازونيلمون كنتعشى مثلا معدتي كنحس براسي ثقيله ايبر، شي حاجه اللي كتولف. جو ديزي الفطور كنت كنفطر بانتي سون سكر. المهم بعدا كاع لي بواسون حيت منهم سكر. le thé sans sucre. Moi je bois ni de café ni de lait et si c'était le cas ما كنت غنحيد منهم السكر. les jeux اللي بحال بوستان فالنسيا etc. ما بقيتش كنديرهم جيتهم باسكو اصلا ما فيهم حتى شي فيتامين، سي جوست دي برودوي شيميك مخلطين بالماء والسكر. الصودا بيان سور الصودا قطعتو نهائيا. اللي باغي يضعف اول حاجه يدير هو الصودا يتحيد باسكو كينفخ بواحد الدرجه لدرجه هو اللي كيدير هاد لا بارتي التحتانيه ديال الفونتر. واحد الان جو با ترو صودا، سي جوست مره مي جيفيت صافي. كنت كنفطر بانتي سون سكر ولا ان جو بريسي افيك ان بتي مورسو دو بان مع زويته بلديه ولا شي حاجه بحال هكا. كنت كنمشي ليكول جو مانجي ريان ابار اون بوم ولا دي فروي سيك. فاش كنرجع ا 16 كناكل داكشي اللي مطيبه ماما، ما عنديش ماكله د الريجيم. سوف كو مثلا الا كانت دايره دي بات كناخذ اون بتيت بورسيون فريمون كنعبرها. الا كانت من تما ما كنعاود ناكل والو حتى الفطور د الغد ليه. الا كانت دايره مريقه كناكل بلا فورشيت. مثلا الا كانت دجاج وبطاطا كنعبر بطاطا جوغ دو بتي مورسو بلا فورشيت افيك دو بولي بلا فورشيت. الا جاني الجوع في الليل كناكل كاروت كنقشرها كناكلها هكاك خضره. اون بوم اورانج بانان. لا جو كونسي با لي جون باغيين يضعفوا ياكلوا اون بانان في الليل باسكو كتخمر جوغ تنعس سي ابخي كتخمر في الكرش. اي حاجه كليتوها خاصكم تسناو ساعتين او موان عاد تنعسوا. المهم واخا يكون ان فروي ولا شي حاجه. سيتي كونسيرنون لاليمونطاسيون هادشي اللي كنت متبعه. يافي با ان تروك دو اوف ولا كنت حارمه راسي من دي تروك اكسيتيرا. نو الماكله اللي كياكلوا كناكل معاهم افيك موديراسيون سي تو. Et concernant les sucreries, les gâteaux, les cakes, etc. كنت محيداهم. باغي الا كان مثلا شي انيفرسير ولا شي حاجه جو مي بريف با جو مانج سوف كو اكل اون بتيت كونتيتي كنحرقها ابخي. كندير في راسي انني خاص تتحرق
ولا كنت معروضه ولا كان عندي ايد فامي اكسيتيرا ولا ان ديجوني دو فامي وكنحس براسي تقلت الغد ليه كنصوم. المهم سيتي اون استراتيجي. Et de 5, il faut boire beaucoup d'eau parce que votre corps il doit être hydraté. Alors pour الناس اللي باغيين ينقصوا le poids, الا شربتوا بزاف د الماء كتدخلوا للطواليت بزاف. اي فاش كتدخلوا للطواليت بزاف ديك لابيس كتحيد لا غريس. داكشي علاش خاصنا نشربوا الماء بزاف. حتى الناس اللي ما باغينش يتعافوا زعما ما كيهمهمش هذا لو سوجي خاصهم يشربوا الماء حيت الماء شي حاجه مهمه بزاف. وخلقنا من الماء كل شيء حي. دايوغ راه مذكوره في القران. انا j'ai abordé le sujet de الماء حيت كوني beaucoup de gens et 90% من دوك الناس اللي كنعرف ما عندهمش مع الماء كينساو يشربوا الماء. انا بيرسون ما كنتش كنحمل المذاق ديال الماء ايماجيني ساشون كو ما فيه حتى شي مذاق ولكن يفالي كنبدا نشربو نديرها في راسي نشرب مثلا 3 بوتاي ديال السيديلي كبار باغ جور سي بيان صافي 3 لتر. هادي 5 زيتاب هما اول حاجه يقدر يبدا بها الواحد الا بغى يضعف. وبزاف ديال الناس يقدروا يقولوا 5 موا سي اون دوري كي تري لونغ باش تنقص فيها جوست 14 كيلو اكسيتيرا. وي نقدر نكون متفقه معكم ولكن جو فوز اسور كو قد ما كتنقص لي كيلو معطلين زعما بشويه قد ما ترجعش ما يوصل لو بوا لي باغي الا كانت اون لونغ دوري اي ما كيبانش دغيا ما غادي تستابيليزا فيه وما غاديش ترجع رابيدمون. سي ان تروك اللي مجرب والله حيت وي تو بو فير ان ريجيم سيك يتنقص مثلا واحد 10 كيلو اون ان موا ولا ان موا اي دمي مي سويي سور كو غادي ترجع لكم من واحد 7 كيلو. جو كوني بوكو دو جون يديروا دي ريجيم سيك اور لاغو زعما بحال ما داروا والو غير حرموا راسهم من بزاف د الحوايج. الله يحفظ كاين الناس اللي كيمرضوا بالمعده كاين الناس اللي كيمرضوا بزاف د الحوايج الا داروا ان ريجيم سيك دونك جو كونساي با. concernant هاد لا استراتيجي راه في الاول جوغ في البروميير موا ما كيبان والو جوغ واخا كتكونوا ديتو ان موا كامل اكسيتيرا على حسب لو ميتابوليزم ديال كل واحد فيكم. كاين اللي ما كيبانش عليه الشهر الاول بحال انا ما كانش بان عليا اي تقدروا ديموراليزا وتقولوا اوف ما كيصدق معنا والو اكسيتيرا مي نون كونتينيي باسكو داكشي غادي يجي واحد الوقت اللي لو بوا اي فا شوتي اي داك الساعه غادي تنقصوا في مره. دونك صبروا بالصبر كلشي كيجي بالصبر ولا فولونتي ان شاء الله كلشي غادي يوصل داكشي اللي بغا. جيسبر هادشي اللي عاودت لكم غادي يفيدكم. Les gens qui sont intéressés bien sûr, j'ai essayé de tout partager avec vous. Alors je vais essayer de vous laisser des photos de avant et après comme ça tu vois la différence. واخا ما غاديش تبان بزاف اون فوتو ان شاء الله اي واحد كار النفس وكانت عنده لا فولونتي وبغى يوصل لشي حاجه راه غادي يوصل ليها. جيسبر كو عجبتكم ليدي انني نشارك معكم هاد لا بيتيت اكسبيريونس. جيسبر كو ça vous sera utile genre pour les gens qui sont intéressés. Je vous fais de gros bisous. Pour les gens qui اول مره ils vont me voir ou ils vont voir l'une de mes vidéos, n'hésitez pas de vous abonner. Activez la cloche de notification parce que كل مره ندير une vidéo يطلعوا لكم les notifications. Et n'oubliez pas de m'encourager avec des likes. Partagez au maximum. Comme ça, on s'agrandit plus. Inch'Allah, il y aura beaucoup d'autres vidéos. Et merci beaucoup pour les gens qui m'encouragent déjà. Et les qui font des beaux commentaires. Et les qui partagent, etc. Je vous aime fort. Et je vous fais de gros bisous. Et à la prochaine vidéo.